Zooby dooby zooby dooby pam para, zooby dooby param pam, zooby dooby zooby dooby nache kyun pagal stupid man. Zooby dooby zooby dooby pam para, zooby dooby param pam. مرحبا أصدقائي الحلوين، أنا سيدرا من كانون سكول. أهلا وسهلا فيكم معنا بهذا الفيديو. راح يكون حل task number 8 scratch R. يلا نبلش. okay، هلا من الشخصيات راح نختار rabbit. okay، ال rabbit. okay، هلا بنجيب العلم الأخضر. okay، هاي معناها إنه الأرنب بنط لفوق. okay، 4 خطوات لفوق، يمين، 4 خطوات. okay، يلا نشوف. okay، هلا ال cat، جيب العلم الأخضر، يمين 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 يمين. okay، هلا لفوق، يلا نشوف. no no no، غلطنا بشي. هلا هون احنا ما رح نجيب العلم الأخضر، رح نفكه. ليه ما بفك؟ okay، رح نجيب هاي انه بس تلمسه، بس تلمسه. okay، يلا نشوف. وهيك بنكون تأكدنا من الحل. بشوفكم بحل task جديد. bye bye، إلى اللقاء. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.